بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह فصل لربك وانحر
بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله